واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. يعني والله يعني انت من افضل الناس اللي انا سمعتها بتحكي الايه دي بمقام نهوان للدكتور احمد نعينه. قطوفها دانية يا جميل، قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم صل على سيدنا محمد. ايه الجمال والحلاوه دي. انا يعني والله انت نفس الاسلوب بتاع الشيخ مصطفى اسماعيل رحمه الله. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب دايما تكونوا بخير إن شاء الله. النهاردة حلقة جديدة من على أرض الواقع. نزلنا وهنسأل ناس أسئلة في القرآن، واللي بيجاوب هياخد معنا جايزة. جاهز تشارك معنا؟ إن شاء الله. السؤال بتاعنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دي سورة فصلت للشيخ كامل يوسف البهتيمي. انت هتسمعها الشيخ كامل يوسف؟ انت هتعرف تحكي الشيخ كامل يوسف؟ ان شاء الله. انت هتعرف تحكي الشيخ كامل يوسف؟ ان شاء الله. طب سمعني. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله، ايه الجمال ده؟ ايه الجمال والحلاوه دي؟ الشيخ كامل يوسف البهتيمي الصغير. انت على كده انت حكيت اصعب حد في اذاعه القران الكريم بعد الشيخ عبد الباسط، الشيخ كامل يوسف البهتيمي. انت على كده بتحكي مشايخ صح؟ ان شاء الله. ممكن تحكي كم شيخ مثلا؟ يعني 6. طيب ايه رايك لو تحكي لي حد مثلا؟ حكي لي مثلا الشيخ احمد نعينة مثلا. الدكتور احمد نعينة ان شاء الله. تمام ماشي. هيحكي الدكتور احمد نعينة اصعب حد برضه في الجوابات. فادعوا الله مخلصين له الدين. الله. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله رفيع الدرجات ذو العرش. جميل. رفيع الدرجات ذو العرش. الله
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. الله ده مقام النهاوند كاني لم اسمعه من قبل. ما شاء الله عليك. طيب بص، في ايه مشهوره للدكتور احمد نعنع انا عاوز اسمعها بعد بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. يا سيدي ده مقام ايه بقى؟ نهاوند. ده مقام نهاوند. يعني والله يعني انت من افضل الناس اللي انا سمعتها بتحكي الايه دي بمقام نهاوند للدكتور احمد نعينه. يعني ما شاء الله عليك. طيب ممكن تحكي لي مين تاني؟ شيخ سيبنا نختار لك مثلا الدكتور عبد الفتاح الطبري. كتاب فصلت آياته الله يا سيدي. قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا. الله نصعب الموضوع شويه. عاوز اسمع الشيخ محمد صديق المنشاوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا سيدي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله يا سيدي. الله ايه يا عم الجمال والحلاوه دي. يعني انا والله الكلام خلص فيك. يعني ربنا يحفظك ويكرمك باذن الله وبكل خير. طيب بص، انا عاوز اسمع منك من اشهر الايات للشيخ مصطفى اسماعيل رحمه الله، سوره الحق. انت عارفها طبعا. سورة الحق. تمام. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. يا ولد يا جميل. في جنة عالية قطوفها دانية قطوفها دانية. يا جميل. قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم صل على سيدنا محمد. ايه الجمال والحلاوه دي.
انا يعني والله انت نفس الاسلوب بتاع الشيخ مصطفى اسماعيل رحمه الله. بص انا عاوز اختم معاك والله، وانا مش عاوز اختم بايه مشهوره لفضيله الشيخ محمود علي البنا، معروفه تجويد مش ترتيب، عارفها؟ بتاعت ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الله يا سيدي يا جميل يا جميل، والله انت شرفتني ونورتني يعني، ويعلم ربنا انا مش عاوز اختم الحلقه، انا مستمتع جدا، ويعني انا متاكد ان انت عندك حاجات كتير ممكن تسمعها لي، بس عشان وقت الحلقه، وربنا يا رب يكرمك ويحفظك، وانت شرفتني على ارض الواقع.